التعبان كذب علي. ما تعكرش علينا المية لمجرد ان شكلك مش عاجبك. اصل الجمال ده يا ابني حاجة من عند ربنا. لو النمر ده حط يده عليك يبقى قول عليه العوض في جمالك. واه القطة دي دي ألفة هوري لك. ايه الحكاية يا مخطط؟ الولد كل سنك؟ يا لقطة ما تيجي نعمل حاجة في مكان تاني. لا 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 استنى يا جدع هقول له نكتة. نمر جعان يعمل ايه عشان يشبع؟ اتحفني. بسيطة يأكل برنجون مغلي. يلا يا لقطة يلا بينا. بيقولوا ان فيه ولد تايه في الادغال تحت شنباتك لزم. خفيف قوي. بيقولوا رجع تهني القرية. لا غلطانة يا قطة. لا قطة لا بيقولوا مقبل مع النهر مع ذيب جنب النهر بتقول. لا ما تسمعش كلامه. ايوه لسه نسر جديد ما يعرفش حاجة. لا وحياتك شكله عارف كويس قوي. ايه اصبر يا ولعة متشعوط ليه. مش برضو نكتة ان اسمك لقطة؟